اللهم اصف عبادك وبهيمتك وارشد رحمتك واحمي بلدك الميت. اللهم اصف عبادك وبهيمتك وارشد رحمتك واحمي بلدك الميت. اللهم انت الله لا اله الا انت، انت الغني ونحن الفقراء، انزل عنا الغيث وارجعنا من القانطين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اصفنا سقيا رحمتي لا سقيا عذابا ولا هدم ولا بلاء. اللهم ارسل لنا سحابا ثقالا وارسل لنا مطرا مدرارا واخرج لنا حبا ونباتا وجنات الفافا. اللهم ادفعنا البلاء والبلاء والوباء والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن، وافرج عنا الهم والغم، اسكن علينا رحمتك واتم علينا نعمتك وارفع عنا بغتك وغضبك. اللهم انا نسالك من كل ذنب تبنى منه ثم عدنا فيه. اللهم انا نسالك من كل ذنب، اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انا نسالك يا رب يعلمك ويسمعني انا وشكرا. وتعلقنا بجميع عفوك وإحسانك. اللهم لا ترضى لا خائبين ولا خزايا ولا خونين، اللهم لا ترضى لا خائبين ولا خزايا، حكم فيهم حكم، عدل فيهم قضاء، جاءوك ضاحين ضاجين إليك بالشكوى، جاءوك خاطئين نافعا غير ضار، عاجلا غير آجل، تعيره البلاد وتنفع البلاد، واجعله بلاغا للحاضر يلبث ولا يكشف إلا التوبة. وهذه أيدينا إليك بالدروب ونواصينا إليك بالتوبة، فاسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اسقنا الغيث ولا تجعلنا إلى فرج، ومن شدة إلى رخاء، ومن جلد إلى خسر، ومن جهد وبلاء إلى ساعة ومنام، ومن يأس واخزي عذاب أعداء الدين. اللهم انصر أمير المؤمنين، اللهم انصر أمير المؤمنين، وحامي حدود ملة الدين، أمير المؤمنين جلالة ملك محمد السادس، نصرا عزيزا تعز به الدين وتعلي به رايت الإسلام والمسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزق اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزق اجتنابه. أيها المؤمنون، إننا نشكو بتأخر نزول الأمطار عن أوقاتها، وإن نزلت فمياهها خليلة لا تسد حاجة ولا تزيل فارة، وهذا بلاء عظيم وكرب كبير. وإن أعظم أسباب ذلك ذنوب نقترفها ومعاصي نرتكبها ومحرمات نأتيها وحرمات نستحقها وفرائض نضيعها، فإنه ما نزل بالعباد بلاء إلا بذنب، ولا حلت به مصيبة إلا بهم إذا كسبت أيديهم. وقد قال ربنا سبحانه مخبرا ومحذرا، وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، إن الله غفور رحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. آمين. من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا، بل تؤثرون اللهم إنا قد سمعناك تقول ما